السلام عليكم الدراري، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. Donc رجعنا لكم ان شاء الله باش نخدموا عاوتاني هذا l'exercice نقدروا نقولوا numéro 2 في واحد السلسله، لحقاش عندي بزاف تاع السلاسل، عزلت وحده باش يكونوا فيها الاساسيات فقط. عاد غادي نمشيو نكملوا. Donc نتوكلوا على الله. Donc الامور هي هذه. ناخذ في لحظة t كتساوي 0 حجم V 1 كيساوي 100 مليلتر من المحلول المخفف S 1 ديال التركيز C 1 الموجود بزيادة، ونضعه في bécher. ال bécher هي السحاحه، ثم نضيف اليه له قطعه من الالومنيوم. عفوا، ماشي السحاحه، ال bécher دير بحال هكا. الله يسيت على سميتها بعد الله. خليها ترجع على فقت مشى كلشي. ال bécher حوجله حوجله. ثم نضيف له قطعة من الألومنيوم فيحدث تحول أكسدة إرجاع، ثم نمزجه بتفاعل كيميائي معادلته هي هذه. Donc عندي واحد المعادلة، فين هي أستاذ؟ هي هذه. Donc نكتبو جوج، هادشي مالو، جوج Al solide بطبيعة الحال زائد 6 H3O plus. زيد أستاذ، اعطينا جوج Al 3 plus، زيد أستاذ، زائد 6 H2O، زائد، نكبرو شوية، زائد 3، زائد 3 H2. هذا غاز، هذا liquide، وهذا aqueux aqueux. صافي، امور واضحه. اثبت السرعة الحجميه. Donc باش نبينو بان السرعة الحجميه كتساوي هذا التعبير، خصنا اول حاجة نديرو tableau d'avancement. نفترضوا هذا الدراري، نفترضوا عنده سيدي، هو عطاه C 1، C 1 V 1، وهذا عنده واحد ni. هذا شحال يكون عنده؟ zéro، وهذا وافر، وهذا zéro. زيد أستاذ، C 1 V 1 ناقص جوج x ni ناقص 6 x، جوج x وافر، 3 x. زيد، C 1 V 1 ناقص جوج x max ni ناقص 6 x max، جوج x max وافر، 3 x max. يلا نمشيو. أستاذ، شنو قال لك؟ قصدي اثبت ان، غنكتبها بلون مغاير باش نقول بعدا شنو بغينا نبينو. بغينا نبينو ان V de t كتساوي واحد على جوج، كمل، dérivée نتاع التركيز نتاع من؟ نتاع Al 3 plus. برافو عليكم، على dt. استاذ، استاذ، نعم. قلت لنا دابا في ذاك التمرين اللي فات واحد العلاقه، شنو هي؟ قلت لنا استاذ فوقاش ما بغينا نجبدو واحد السرعة الحجميه بدلالة واحد المقدار فيزيائي، اول حاجة استاذ كنمشيو نكتبوا العلاقة تاع السرعة الحجميه. هي، برافو عليك، كتساوي واحد على Vs، هذا V solution نتاع المحلول كامل، فاش استاذ؟ في dx sur dt. برافو عليك. دابا خصني نمشي نجبد ديك dx على dt، نقول شنو كتساوي. خصني نجبدها. علاش استاذ؟ باش نعوضها هنايا. فهمت استاذ. خصني نجبدها بدلالة شنو؟ بدلالة التركيز، بداية التركيز نتاع Al 3 plus. وبالتالي هما دابا كيديروا التتبع لهذا التركيز، التركيز نتاع Al 3 plus، كيديروا التتبع من التركيز نتاع Al 3 plus. وبالتالي شنو خاصني؟ خاصني واحد العلاقة اللي تجمع لي ما بين x والتركيز نتاع Al 3 plus، باش انا نجي ندير المشتقه الى عقلتو وندخل شي قصة هنايا. فهمنا استاذ، فهمنا استاذ. هو ملي غادي نجيب العلاقة ما بين x والتركيز، دابا انا كنقلب على العلاقة ما بين x والتركيز، وقلت لكم 70,000 خطره البارح. شنو قلت لنا؟ قلت لكم فوقاش ما بغيتو العلاقة ما بين x والتركيز، كتجي كتقول كمية المادة في اللحظة t نتاع هذاك اللي كتقلب عليه Al 3 plus ونقدر تساوي، وكمية المادة نتاع t نتاع Al 3 plus وندير تساوي. قلت لكم وحده كنجيبوها من الجدول، واحد العلاقة كتكون الحفظ، حافظها انت، عارفها كيفاش كتحسب هكاك. يلا نمشيو نجبدوها. غادي نجيو وناخذ واحد اللون مغاير وغادي نقول لك Al 3 plus هو المرحلة الوسطية شحال كتساوي؟ جوج x. وغادي نجي نكتب هنايا جوج x. استاذ، يقول لك جي الحفظ، العلاقات اللي كتعرف، كمية المادة نتاع، الا بغيت تحسب كمية المادة نتاع Al 3 plus، تقول لي هو التركيز نتاع Al 3 plus فاش استاذ؟ V. صحيح ولا لا؟ والله الا صحيح استاذ. ها هاد V هو V solution، حقاش كاين في المحلول، سميه V ولا V solution، هادشي باين واضح استاذ. شنو غادي نجي ندير دابا؟ صافي، غادي نجي ندير وبالتالي هنايا جوج x كتساوي التركيز نتاع Al 3 plus. شحال من واحد يقول لي علاش كتبتي بين معقوفتين؟ راه تركيز مولي فعلي، راه ايون، فاش كيكونوا ايونات كنديرهم بين معقوفتين. فاش استاذ؟ Vs. مشيت جبت x حقاش انا كنقلب على العلاقه. Al 3 plus فاش استاذ؟ Vs، كلشي على جوج، هاد جوج هبطات لتحت، انا لقيت العلاقة ايوا استاذ. وانا راه ما خصنيش العلاقه، خصني نحسب شنو؟ خصني نحسب dx sur dt. علاش خصني نحسب dx dt؟ لحقاش ها هي خصني نلقى هادي باش نعوضها هنايا. فهمت. يلا عوضها أستاذ. شكون اللي ثابت هنايا؟ شكون اللي constante؟ تقول لي أستاذ VS ثابتة وجوج ثابته. علاش VS ثابته؟ راه عطاك هي 100 مليلتر، راه ثابتة عدد، وبالتالي يخرجوا. أستاذ باش عرفتي هذه ماشي ثابته؟ شوفوا هذاك اللي تيكون في المنحنى، اللي تيكون في المنحنى ماشي ثابت. كيفاش اللي تيكون في المنحنى ماشي ثابت؟ شتي هذا ماشي ثابت في هذه الحالة، ماشي ثابت. علاش؟ لحقاش كيتغير بدلالة الزمن، كيتغير باش بدلالة أستاذ الزمن. الامور واضحه، وبالتالي كلشي غادي يخرج. غتخرج VS على جوج، واني غنكتب d نتاع التركيز Al 3 plus على من أستاذ sur dt. فين غنعوض دابا هادشي؟ غنعوضو في المعادلة ديالي. غادي نجي ونقول له و V de t كتساوي واحد على V dx sur dt. راه ما كنظمش هادشي حقاش كنفهمكم صافي. نتوما فاش تكونوا خدامين في التمرين سؤال بسؤال، كل حاجة عطيها حقها صافي. داكشي نديروه في القسم ان شاء الله، ما عليناش. donc dx بطبيعة الحال اللي كيقراو عندي، يعني ماشي يقراوش عندي، انتوما قدوا اموركم بشوية عليكم. وكما كنص زعما جميع الاساتذة راه غيقدوا لكم التمرين ميطاب واحد جوج. اكثر واحد انا زعما في الاساتذة ما منظمش هو انا صافي. donc dx sur dt كتساوي أستاذ شنو كتساوي؟ donc غادي نمشيو نقولوا هي VS، عفوا هي كنعاود هادشي d نتاع Al 3 plus sur dt اللي كتساوي، عفوا، وبالتالي V de t كتساوي أستاذ واحد على VS. فاش dx باش نعوض هادي، باش نعوض هادي كاملة نعوضها بهادشي VS على جوج d نتاع التركيز تاع Al 3 plus sur dt. وبالتالي هنايا غادي نقول له V de t شنو ولا كيساوي؟ نختزل هذا مع هذا، واحد على جوج d نتاع التركيز نتاع Al 3 plus كلشي على من؟ على dt. انت ناضي، ها انت ناضي كناضي. اللي ما بغاش يفهم زيد أستاذ، حيد هادشي، حيد هادشي، حيد هادشي، حيد هادشي أستاذ، حيد هادشي، حيد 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 حيد، hop hop hop، وامسح هادشي يا معلم. علاش؟ حقا صافي فهمناه. نتوما حبسوا الفيديو، ريقلوا اموركم. OK حتى هذا غادي نحيدو، ما بقيتش خدام به، سير بحالك سير بحالك. نمشيو للسؤال اللي موراه. ياك اسيدي نكبروا هادشي شوية باش يبان لكم الاصدقاء. تمرين بسيط هذا هو اللي خصكم تعرفوا شنو كنستهدفوا. كنستهدفوا حاجة وحده هي تعرف كيفاش جبت V صافي. سير أستاذ، قالك ثم احسب قيمتها في اللحظة t كتساوي zéro. دابا شحال من واحد ما كيعرفش يحسب القيمة. اول حاجة غادي نقول له شنو عندك؟ عندي V de t كتساوي واحد على جوج dérivée نتاع من؟ نتاع Al 3 plus على dt. فين باش نحسبها؟ في t كتساوي، ها هي في t كتساوي zéro. بغيت نحسبها انا، خدي هذا نمشي نحسبه هو الاول. هذا شتي هذا تحسبه هو الاول، عاد داكشي اللي خرج لك تضربه في واحد على جوج. متفق معايا ولا لا؟ متفق معاك. بس كيفاش ندير نحسبو؟ غادي نجي نقولو دلتا نتاع التركيز نتاع Al 3 plus على delta de t. شحال هادي اش كدير؟ راه بحال هادي بحال هادي. بغيت ناخذ جوج النقط، هذاك شنو كيمثل؟ شنو كيمثل؟ معامل الموجه. وبالتالي ناخذ جوج النقط، ناقص دالة تزايدية. في النقط فين ناخذهم؟ ناخذهم في المماس. كيفاش؟ عشان هذا الخط المتقطع، هذا الخط المتقطع هو اللي كيتسمى المماس. شحال من واحد كيجي ياخذ النقط من المنحنى، لا خطا، كتاخذهم من المماس. النقط من المماس، علاش المماس خارج من ال zéro صافي. المماس خارج من ال zéro، داكشي علاش قلنا في t كيساوي zéro. تذكر في t كتساوي 2 secondes، غتمشي 2 secondes، خص الاستاذ يكون راسم لك مثلا ديال 2 secondes مثلا، خص الاستاذ تلقاه راسم لك واحد المماس في 2 secondes باش تخدم. ما عليناش ناخذ. donc اول نقطة كاينه هي 0 0. تقول لي على 0 0، راه المنحنى خارج من ال zéro، المماس عفوا، المماس خارج من ال zéro. ثاني نقطة اجي نشوفوا هادي والاسقاط معها جوج، donc كاين لتحت جوج، ها هي لتحت جوج بعدا. اجي نشوفوا شحال كتساوي هادي، جوج 4 6 8 10، donc 10. دابا شحال من واحد غادي يحسب هادشي ويقول لي هادشي راه لقيتو، ونقول لك خطا. علاش خطا؟ شوفوا الدراري، شوفوا مزيان، شوفوا الفوق فاش مضروب هادشي في 10 أس ناقص جوج، وبالتالي هاد الفوقانيه خاص تضرب فاش في 10 أس ناقص جوج. داكشي اللي كان مضروب هنايا ضربوه هنايا، الله يجعلو يكون مليار، حطو انت هنايا صافي. وبالتالي تعطيك هي 10 في 10 أس ناقص جوج على جوج كتساوي 5 في 10 أس ناقص جوج. نقدروا نخليوها هكا كاع، نقدروا نخليوها هكا صافي. شنو هادي يا أستاذ؟ هادي هي دلتا، غنمشي نعوضها هنايا، مازال ما جبت V، وبالتالي V de t كيساوي 1 على جوج فاش في 5 في 10 أس ناقص جوج اللي كتساوي 2.5 في 10 أس ناقص جوج. هادشي ما حاسبوش راهي بزاف، درت 5 على جوج هي 2.5. donc الوحدة mole litre moins un minute moins un. وها نتوما ساليتو هاد التمرين. تحياتي، مشيت التمرين واحد اخر دابا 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 دابا.